بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله حليم الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله راحم المساكين. لا إله إلا الله هادي المضلين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. لا إله إلا الله أمان الخائفين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. اللهم فتمم إحسانك إلي فيما بقي من عمري كما أحسنت إلي فيما مضى منه. اللهم إني أسألك وأتوسل إليك يا رب بتوحيدك وتمجيدك وتهليلك وكبريائك وكمالك وتكبيرك وتعظيمك ونورك ورحمتك ورأفتك وعلوك ووقارك ومنك وبهائك وجمالك وجلالك وسلطانك وعفوك وقدرتك وإحسانك وقوتك وامتنانك ورحمتك ونبيك وعترته الطاهرين. ألا تحرمني رفدك وفضلك وجمالك وفوائد كرامتك فإنه لا يعتريك لكثرة ما قد نشرت من العطايا. عوائق البخل ولا ينقص جودك التقصير في شكر نعمتك ولا تنفد خزائنك مواهبك المتسعة ولا تؤثر في جودك العظيم. منحك الفائقة الجميلة الجليلة. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله حليم الكريم. لا
رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله راحم المساكين. لا إله إلا الله هادي المضلين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. لا إله إلا الله أمان الخائفين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. اللهم فتمم إحسانك إلي فيما بقي من عمري كما أحسنت إلي فيما مضى منه. اللهم إني أسألك وأتوسل إليك يا رب بتوحيدك وتمجيدك وتهليلك وكبريائك وكمالك وتكبيرك وتعظيمك ونورك ورحمتك ورأفتك وعلوك ووقارك ومنك وبهائك وجمالك وجلالك وسلطانك وعفوك وقدرتك وإحسانك وقوتك وامتنانك ورحمتك ونبيك وعترته الطاهرين. ألا تحرمني رفدك وفضلك وجمالك وفوائد كرامتك فإنه لا يعتريك لكثرة ما قد نشرت من العطايا. عوائق البخل ولا ينقص جودك التقصير في شكر نعمتك ولا تنفد خزائنك مواهبك المتسعة ولا تؤثر في جودك العظيم. منحك الفائقة الجميلة الجليلة. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.